يخدم. شنو رايك في التنظيم؟ هو حاليا الامور مريقله، ما مازال مع العباد ما جاتش بزايد كيما العاده كو. شنو تقول للناس؟ نقول لهم يجوا ينتخبوا باش تخدموا مستقبلكم ومستقبل اولادكم. الصباح مشينا صوتنا، قمنا بواجب الانتخابي تجاه الوطن متاعنا، وان شاء الله كان فما خير للبلاد ربي يسهل فيه. إيه. كيفاش كان التنظيم؟ نشكر ليزي بالطبيعه والجيش الوطني على التنظيم، حسن سيروره الانتخابات. تبارك الله كل شيء منظم، كل شيء سهل في ساعه تنجم تنتخب. ان شاء الله الشباب والناس الكل يقوموا بالواجب نتاعهم، يمشيوا ينتخبوا، خلي البلاد تتصلح ان شاء الله، ونشوف ان شاء الله نشوفوا تونس. بالنسبة لنا على مستوى الهيئة الفرعية انتخابات نائب الواحد انطلقت عملية الاقتراع منذ الصباح الباكر على الساعة 8 صباحا. كل مكاتب الاقتراع وكل المراكز الاقتراع يعني فتحت أبوابها على الساعة 8 والحمد لله. بالنسبة لنا كدائرة نائب الواحد عندنا 263,896 يعني مسجل. عندنا 47 قائمة يعني 7 مقاعد على مستوى الدائرة دي. وبالطبيعة بالنسبة للمترشحين في القائمات العدد متاعهم يبلغ 329 مترشح المكونين للقائمات. سي العروسي حد هذه الساعه تقريبا ما سجلنا حتى مخالفه، تقريبا عندنا ساعه توا ما سجلناش حتى مخالفه. لا لحد الان احنا العوان نتاعنا تعرف اللي الدور الرقابي نتاعهم مستمر، واللي حتى باراليل فما راهو حمله رئاسيه باراليل. دونك الدور نتاع الرقابي الاعوان نتاعنا متواصل، وهما قاعدين يرصدوا اذا كان وجدت مخالفات، واحنا باتصال مباشر وتنسيق كيف تام معاهم. ولحد الان ما سجلنا حتى مخالفه في اختراق للصندوق.